بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين، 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 اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين، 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 اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين، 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 اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين، اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين، اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين، اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين، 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 اللهم ارحمني يا أرحم الراحمين اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين، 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 أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وعود بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة واعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله في النار استغفر الله اسالك في الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان <قلون _��> <بنقلون> لا اله <وتبالج> الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله اسالك الجنه واعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله واستغفر الله استغفر <applause> الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم صل على النور وأهله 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 اللهم صل على النور واهله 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 اللهم <سؤال> صل على النور واهله اللهم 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 صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم مبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاه والسلام عليك يا صفي الله الصلاه والسلام عليك يا ولي الله الصلاه والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاه والسلام عليك يا نور عرش الله الصلاه والسلام عليك يا امين وحي الله الصلاه والسلام عليك يا من زينه الله الصلاه والسلام عليك يا من شرفه الله الصلاه والسلام عليك يا من كرمه الله الصلاه والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاه والسلام عليك يا من علمه الله الصلاه والسلام عليك يا من سلمه الله الصلاه والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاه والسلام عليك يا سيد الاولين والاخرين الصلاه والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاه والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين الصلاه والسلام عليك يا امام المتقين الصلاه والسلام عليك يا رسول رب العالمين الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي يدركني الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي يدركني الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي يدركني صلوات الله وملائكته وانبيائه ورسله وحمله عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم انزله المقعد المقرب عندك يوم القيامه اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين وقيامي فيه قيام القائمين ونبهني فيه عن نومة الغافلين وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين وعفو عني يا عافيا عن المجرمين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اجعل هذا الشهر الشريف فالعظيم شاهدا لنا لا شاهدا علينا واجعله حجه لنا لا حجه علينا اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا واساتيذنا من الديون والمظالم والنار اللهم اجعلنا من الفائزين بشهر رمضان اللهم أجعلنا من الفائزين بليلة القدر التي هي خير من ألف شهر اللهم أجعلنا من الفائزين في الدين والدنيا والأخرة ولا تجعلنا من الخاسرين في الدين والدنيا والأخرة ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام علي المرسلين والحمد لله رب العالمين